Ekemiz. Son yolundayız. Boş yerden oçak karab okuydu gelsin benim nerede? Nereden ne karab olsan? Yakında bu okudum. Şaşıraydı. Ağa hadi kadın. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يهدي من يدعي بأمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينقصه حفظهم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Çomul. Dinleyin. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Özdерiniz görgüzler var kerimette. Allah'ın kudreti kararınız. Peygamberimizin nimeti bu. Peygamberimizin şefaati, avlilerin kerimeti bu. Allah'ın çok kaçırganda var. Hadi gördüm de var. Allahu Ekber. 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 Allah, Allahu Ekber.